طيب، هزرنا كتير، نتكلم جد بقى. بالنسبة للفيديو الأخير بتاع الأخت اللي كاتبالي كومنت بتقول أنا سويت جلب محبة وطاعة وخليت جوزي أو حبيبي خاتم في صباعي. أولا احنا عندنا مبدأ في الكوتشنج we don't judge people، بمعنى ان انا مش دوري ان انا احكم عليكي، مش صح ان انا احكم عليكي ولا اقولك انت صح او انت غلط او المفروض اني اكون محايدة. تاني حاجة، انا مش شيخة، ولكن قبل ما اعمل الفيديو ده راجعت اراء شيوخ كتير جدا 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 علشان اقدر ادي الرأي الصحيح. ودي نصيحة لوجه الله من قلبي فعلا، لان في ستات كتير بتعمل ده بسلامة نية وبحسن نية ومتخيلة ان ده اصل ده سحر ابيض، اصل انا بحافظ على بيتي، اصل جوزي بيروح مني، اصل في واحدة عايزة تاخده مني، اصل اهله مسيطرين عليه واخدينه مني. كل الكلام ده حرام حرام واخرته جهنم. مفيش حاجة في الدنيا تستاهل ان انت تخشي جهنم علشانها. محدش هيدخل معاكي قبرك. وبطلوا تعاملوا الرجالة على انهم اخر حتة جاتوه في الطبق، لان هم مش كده. هو فعلا مش اخر حتة جاتوه في الطبق. يعني انت ليه بتعملي في نفسك كده؟ ليه بتمشي في طريق اخر جهنم، واخره اذى في الدنيا وفي الاخرة. اللي بيتبع السحرة لا يفلح الساحر حيث اتى. اللي بيتبع السحرة هيتعاقب في الدنيا وهيتعاقب في الاخرة. فانت ليه بتعملي في نفسك كده؟ لو انت فعلا عايزة تحافظي على بيتك، ما انت عندك السحر الحلال، عندك سجادة الصلاة، عندك أذكار الصباح والمساء، عندك سورة البقرة، عندك الرقية الشرعية لو انت شاكة ان في حد عامل لك حاجة. مفيش واسطة بيننا وبين ربنا. عندك الدعاء اللهم ملكني قلب زوجي. مفيش واسطة بيننا وبين ربنا. انت مش مضطرة تروحي لحد عشان يبقى وسيط او يفكلك عمل او يعمل لك عمل. اصلا انا عايزة جوزي خاتم في صباعي. ليه خاتم في صباعك؟ هو مش ملكك. انا عندي مقولة، يعني بما اني يعني ام وابني على وش جواز، فدايما اقول ابني مش ملكي. يعني هيبقى ليه حياته وزوجته وولاده وهيبقى ليه حياته معايا. مش مطلوب ان هو يبقى حكري ليا ويبقى قاعد جنب 24 ساعه ويبقى واخداه من مراته، ولا مطلوب من مراته. لان الكلمه دي برضو بنسمعها كتير، انه انا فضلت دي كلمه زوجات بيقولوها، انا فضلت ابروز له عيوب اهله لحد ما واحده واحده كرهته فيهم. ليه يا حبيبتي بتكرهيه فيهم؟ يعني ايه الاستفاده؟ ايه حب التملك اللي انت عايزه الراجل يبقى ملكك لوحدك وبتاعك لوحدك؟ لازم ابني يبقى بتاعي لوحدي، والزوجه لازم جوزي يبقى بتاعي لوحدي. لا، ليه ما نتعلمش يبقى في حياه سويه وحياه صحيه، ويبقى الراجل ليه اهل يروح لهم وليه زوجه يقعد معاها ونعيش كلنا سعداء ومبسوطين. فتاني، دي نصيحة خالصة لوجه الله يا جماعة، ما تمشوش في طريق آخر جهنم. السحر والسحرة والكلام ده كله، يعني شوفوا حياتهم، شوفوا حياة الناس اللي بتتبع السحر والسحرة. لو كانوا فالحين قوي كانوا نفعوا نفسهم. شكرا لكم.